السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم مزيان؟ كما كتشوفوا بناتي، بغيت نشارك معكم واحد الشقه. هاد الشقة البنات راها في مهديه 3. راه حطيت لكم ال carte visite ديال المقاول، راه هي الاولى، راكم كما شفتوا، راكم شفتوها، حطيتها لكم هي الاولى. هذه هي الشقة البنات، راها جات في موقع زوين، في بلاصة زوينه، راها دايرة كامله، وحتى المكازات البنات راهم للبيع، راه باقا عاد تفينات. هانتوما البنات، الدنيا راها زوينه، مقابله مع الضحى. كاملة البنات دايرة لتحت مكازات، وهذه هي الدخلة ديال الباب. هاد الشقة البنات فيها 110 المترو، الثمن ديالها البنات 65 مليون، وقال لك نقدر نتصايب معاهم الا بغاها شي واحد وبغى ياخذها بالمعقول، رانا ان شاء الله غادي نتقاد معاه. كما كتشوفوا البنات، الدروج كاملين بالرخام، هاد الطليعة ديال الدروج دايرينها بال inox، شوفوا كيفاش دايرة. هذه هي الدخلة البنات. هذا هو الباب ديال الفصيل. دائما البنات انا كنجي انا وفاطمة، قناة ام هبه هي اللي تعرفت على هذا السيد. السيد الله يعمر ليه الدار، كما كتعرفوا البنات راه الشلوح راهم المعقول، وكنجيو كنصوروا عنده فيما كيكمل شي حاجة كيعيط لينا وكنجيو نصوروا عنده. البنات هاد الشقة راها كتحمق، كبيرة متيسعه كاملة شراجم. كيفاش كي كتدخلوا البنات كتلقاو هاد الصاله. هاد الصاله البنات راها كبيرة، كتعرفوا الشقة ديال 110 متر اولا ديال 100 اولا ديال 120 راها باينة كتكون كبيرة. داير ليها هاد الساعة، وداير ليها البنات هادي فين كتعلقوا التلفازه بالعود بالخشب، جا فيها ديكور زوين. غنحاول البنات نصور لكم على قد الجهد ديالي باش تبان لكم هاد الدار كاملة، هاد الشقة كاملة. الصباغه البنات مصبوغه زوينة مفينيه. وهنا البنات دايرين هاد التريه الفوق ديالها دايرة القبص ودايره العود. وكامله البنات شراجم. هذه هي الصاله، كي كتفتحوا البنات باب الفصيل كتلقاو الصاله. هاد الشرجمه البنات كيتحل في هاد البلاصة، باقا عاد كتجهز. هادي راه طريق الرباط. الصاله البنات طلع عندي راها كبيرة وجات على الدخلة. كنخرجوا البنات من الصاله كنلقاو هاد الدخيله، شوفوا داير لها هاد الديكور، هاد التريات 3. كندخلوا البنات كنلقاو هنا بيت النعاس، بيت كبير حتى هو البنات شرجمو على الزنقة، وفيه هاد البلاكار. هاد الجهة البنات دايرينها طبقات ديال الحوايج، طوب فيها الحوايج، وهاد الجهة دايرينها ديال التعلاق. هذا هو البيت، هانتوما البنات القبص اللي فيه حتى هو دايرين فيه تريه. وتا هو البنات عنده الباركو، الباركو على الزنقة. هاد البلاصة البنات كيقولوا لها المهدية 3. وكنخرج البنات من البيت. وكندخلوا لهنا البنات الدوش، الحمام كيحمق. شوفوا البنات على شكيل فيه. وهنا هاد البلاصة دايرينها ديال الدوش، جامعينها بالزجاج، فيها ديكور زوين. وهنا البنات دايرة اللافابو تا هو فيها الديكور. وكنخرجوا البنات من الحمام. وكندخلوا البنات هنا الكوزينة، طالقينها البنات تلقاو وحده ما جامعيناش، ولكن راه فيها واحد الديكور وكبيره كبيرة البنات بزاف. الكوزينة البنات تفرشوها، تقدروا تجلسوا فيها ما تخرجوش منها، دير ليها بلاصة التلفازه، تقدروا ديروا سدادر، ديروا فوتايات، ديروا شي salle à manger، راها كبيرة فيها واحد الديكور البنات. شوفوا ها نتوما، وكامله شراجم. كاينه بلاصة الماكينة د المواعن، بلاصة الماكينة التصبين، دير له هنا الفورنو. هنا البنات الفران، هاد البلاصة ديال الثلاجة. هذا البنات كامل بلاكار الفوق، يجمع لكم معناتكم كاملين. كيف ما كنقول البنات، مرضي الوالدين يطيح في هاد الشقة كبيرة وزوينه ومكالميه، وال finition فيها زوين. ولا عجبتكم البنات هاد الشقة ما تنساونيش من واحد ال like والتعاليق ديالكم، لان اللايكات ديالكم البنات راهما باش القناة ديالي كتزيد القدام وكتبان. كاملة البنات دايرة شراجم، دير لها واحد ال tableau décor، دير لها التريه. هانتوما البنات هاد البلاصة كاملة خاوية فيها. وكنخرجوا البنات من الكوزينة كنلقاو بيت اخر، لان 3 ديال البيوت وكوزينه وصالون. حتى هاد البيت البنات عنده البالكو. وتا هو البنات عنده البلاكار. هذا هو البلاكار. وهنا البنات دايرين الدوش في بيت النعاس. هاد البيت البنات تا هو راه كبير، شرجمو على الزنقة، تا هو مقبص مصبوغ، تا هو فيه التريه. هذا هو الباب ديال البيت. هاد السطوانه البنات شوفوا على ديكور فيه. هاد الجهة البنات اكتشفتها بصراحة فاطمة، كديروا فيها المواعن. هذا بلاكار كيتسد، كتدفعوه كيتسد، ولكن كتجمعوا فيه المواعنات، فيه ديكور زوين. هانتوما شحال من طبقه. هذا راه في الكوزينة، جا حدا الثلاجة.